كلنا لدينا أحزان، كلنا مرت علينا أيام بلا ألوان، كلنا دفاتر مغلقة بداخلها سطور من الآلام، بداخلها فتات الأحلام، بداخلها أسى الأيام. نمشي وكأننا هياكل وأجسام دون أرواح، دون حياة، فقلوبنا تعاني من الجفا، من ألم القلب الذي لا يشفى، فكل جزء فيه بالحزن يشوى. نبحث عن السعادة ولا نجد، فالقلب من الآلام يستنجد، حتى فجأة يظهر من بين الآلام نجدة. تعلمون ما هي النجدة؟ نعم، النجدة في السجدة. سجدت ففر الحزن هاربا، وجاءتني السعادة عاربا، ورفرف قلبي في السماء، وزال عني الهم والعنا.